صفات فتاة الأحلام تاعي. هاي شد روحك مليح. مش كاع يحبوا وحده، ما باليش يحبوا وحده عريضه. هذيك هي. تكون عريضة. بومبينا عندها la taille. gabarit الله يبارك. من 40 وطلع. يا يما. شعر châtain. châtain. شعرها châtain d'origine. دايرة les mèches باينة هذه. ما بكي تصبغوا ولا ما عليش. وثاني غاتو ولا شعرها صفر. صفر. شعرها كحل. شعر à la garçon. ما نحوس طوموبيل اخرى كيما هما يتبعوا الحديدة احنا نتبعوا الحديدة. يرحم بابا حتى سنة مكسرة تسلكها بالفرنسي. هذا ما كانش في الجزائر هذه، ما كاع سنيهم مكسرين والله، ويديروا الشمه 19 سنة يديروا في الشمه. احشم. احلامي ماشي فتاة، احلامي ما وراء البحر. هذه الحاجة الاولى. تسمى عندها passeport احمر. ما لا نروح. تي المهم تيش غنديرو ما نديرو. ديروا ابينو.